ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله. وقال الحمد لله الذي على كثير من عباده المؤمنين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير. وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها
وهم لا يشعرون. وهم